الحمد لله الهادي من استهداه، الواقي من اتقاه، الكافي من تحرى رضاه، حمدا بالغا أمد التمام ومنتهاه، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا والنبيين وآل كل ما راج مغفرته ورحمه، ثم أما بعد. اللهم يا فارج الهم ويا كاشف الغم ويا مجيب دعوة المضطر، اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، اللهم أرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من كان منا مهموما ففرج همه، اللهم من كان منا مديونا فاقض دينه، اللهم من كان منا مريضا فاشف مرضه، اللهم من كان يرجو صلاح ولد فأصلح له ولده، اللهم من كان يبحث عن سعادة مع زوجته فأسعده بزوجته، اللهم من كانت له حاجة عندك من حوائج الدنيا أو الآخرة من رزق أو وظيفة أو تركية أو غير ذلك يا رب العالمين فعجل له بها عاجلا غير آجل. اللهم اجعل هذه الدقائق تشهد لنا عندك يوم القيامة. اللهم لا تصرفنا من هذا المكان إلا وقد قلت لنا قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. يا أيها الأحباب، من فضل الله علينا وعلى أمة الإسلام أن مواسم الخير تعود وتتكرر، فمنها ما يتكرر في العام مرة واحدة كشهر رمضان وكهذه العشر الطيبة المباركة، ومنها ما يتكرر في الأسبوع مرة واحدة كساعة الجمعة التي لا يوافقها عبد مسلم يسأل الله شيئا من خيري الدنيا والآخرة إلا أعطاه الله، ومنها ما يتكرر كل يوم كالثلث الأخير من الليل حينما ينزل ربنا كل ليلة إلى السماء الدنيا نزولا يليق بجلاله ويقول: من يسألني فأعطيه، من يدعوني فأستجيب له، من يستغفرني فأغفر له. وهذه العشر يا أحبابي التي أقبلت علينا هي أعظم أيام الدنيا، لأن الله عز وجل أقسم بها، قال: والفجر وليال عشر. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: ما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله فيهن من هذه العشر، أحب إلى الله. قالوا: ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا خرج بماله ونفسه فلم يرجع من ذلك بشيء. إذن يا أحبابي، حينما سأل الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم عن الجهاد، لماذا سألوه عن الجهاد مقارنة بالعمل الصالح في هذه العشر؟ لأنه أعظم عمل في الإسلام، ذروة سنام الإسلام. فأخبرهم أنه حتى الجهاد في سبيل الله لا يعدل العمل الصالح في هذه العشر إلا حالة واحدة من الجهاد، وهي أن يخرج الإنسان بماله ونفسه، وهذه ترى والله صعبة يا أحبابي، لا يستطيعها بشر. يخرج الإنسان بنفسه وبماله وأرصدته وعماراته وعقاراته وسياراته، هذا ماله. هل أحد يستطيع يخرج بهذا ثم لا يرجع لا مال ولا إنسان؟ لا يستطيع أحد. لكن العمل الصالح في هذه العشر فضله عظيم عند الله، حتى أنه لم يقل أكثر ثوابا في الحديث، قال أحب إلى الله. طيب، ما العمل الصالح الذي ينبغي للمسلم أن يحرص عليه في هذه العشر؟ مما ينبغي للمسلم أن يحرص عليه المحافظة على الصلوات الخمس والفرائض يا أيها الأحباب، ثم يزيد عليها بالنوافل، لأن النبي صلى الله عليه وسلم يقول في حديث ثوبان: فإنك لا تسجد لله سجدة إلا رفعك الله بها درجة وحط عنك بها خطيئة. والنوافل القبلية والبعدية وصلاة الضحى وصلاة ركعتي الطهارة وقيام الليل، كل هذه من النوافل التي قال الله عنها في الحديث القدسي: وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. سبب في محبة الله، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ورجله التي يمشي بها، ويده التي يبطش بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. فينبغي للمسلم أن يحافظ على الصلوات الخمس، ثم يحافظ على الصف الأول،
ويحافظ على تكبيرة الإحرام، ويحافظ على البقاء في المسجد قبل الصلاة وبعد الصلاة. هذه كلها فيها فضائل. الصف الأول، هل الصف الأول كالصف الأخير؟ لا يا أخي، فضل الصف الأول عظيم. الملائكة تصلي على أهل الصف الأول، تدعو لهم. وأيضا تكبيرة الإحرام فضلها عظيم، وكذلك بقائك في المسجد، الملائكة تدعو لك، تقول اللهم اغفر له، اللهم ارحمه. لا تخرج من المسجد في هذه العشر، استكثر من الجلسات في بيت الله. الأمر الثاني أو العمل الثاني الذي نوصي به يا أحبابي هو التوبة النصوح والإكثار من الاستغفار. من منا ليس عنده ذنوب؟ من من الناس لم يذنب؟ يا أحبابي كل الجوارح عندنا تذنب. البصر حتى أصبحنا الآن نبتلى، يبحث الإنسان عن فتوى فتخرج له دعاية أو صور أو موسيقى أو شيء، بصرك تبتلى فيه وسمعك تبتلى فيه، وتعصي الله بلسانك. قد يقع الإنسان في الكذب أو الغيبة أو الاستهزاء أو الشتم أو السب، كل هذه ذنوب. فلذلك يسارع الإنسان بالتوبة ليحبه الله. إن الله يحب التوابين ويحب ليش؟ المتطهرين. وأيضا في الحديث لله أشد فرحا بتوبة عبده، يفرح الله عز وجل بتوبتك. والاستغفار، استغفر، أكثر من الاستغفار لك ولوالديك، واجعل هذا الاستغفار في كل حين على لسانك، لأن الله عز وجل يقول وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. أكثر من الاستغفار. وأيضا يقول الله عز وجل فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. أيضا من الأعمال الصالحة التي يوصى بها في هذه العشر الصيام، صيام التسع. هل سيموت إنسان من الصيام؟ عمركم سمعتوا في الأيام هذه إنسان عطش شديد من الصيام أو جاع من الصيام؟ أصبحنا نأكل الوجبات يعني بدون جوع، ما عاد مر بنا الجوع الذي نعرفه ونحن يعني قبل 40 سنة 50 سنة. الكلام هذا انعدم. فلذلك احرص يا أخي. البعض الآن منا ينام إلى الظهر ثم يصلي الظهر ويرجع ينام إلى العصر، يوم كامل. لكن هذه الأيام التسعة ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم عن بعض أزواجه أنه صامها، ثم إنه بين فضل صيام يوم عرفة اليوم التاسع، وأخبر أنه يكفر سنتين، سنة ماضية وسنة مقبلة. ذنوبك في سنة ماضية وسنة مقبلة يكفرها صيام يوم 14 ساعة، والله فضل عظيم. طيب والتسعة هذه؟ من صام يوما في سبيل الله باعد الله بذلك اليوم وجهه عن النار 70 خريفا. فلذلك يحرص الإنسان على الإكثار من الصوم، وخصوصا إن كان إنه إنسان مريض ولا يستطيع صيامها كلها فبعضا منها، فإن عجز عن الكل أو البعض فلا يفوته يوم عرفة، يحرص عليه. أيضا من الأمور التي يوصى بها الإكثار من الدعاء. ادع لنفسك يا أخي، إن الله لا يمل حتى تملوا. ادع لإخوانك المسلمين. إن كنت أنت الآن في مسجد وفوق رأسك تكييف وإنارة وفرش وأمن وأمان، تخرج تجد الأنعام والأرزاق بجوار هذا المسجد، تختار ما تشاء. إخوان لك في خيام قصفت بيوتهم ومساجدهم وقتل نساءهم وقتل شيوخهم وقتل الأطفال، ولا يفعل هذا حتى في الجاهلية وفي أي ملة من الملل. ومع ذلك هو في هذه الخيمة ماذا ينتظر؟ ينتظر طعام أو ينتظر غذاء؟ ينتظر ويرجف متى سيقذف بقذيفة ويقتل والعياذ بالله. نسأل الله أن يتولاهم وأن يحرسهم. فلذلك نكثر من الدعاء لأنفسنا. ابدأ بنفسك ثم والديك أحياء أو أموات، فإنه قد ورد في العمل الصالح الذي لا ينقطع للوالد أو ولد صالح يدعو له. ثم ادعو لأبنائك وبناتك، جيرانك، أقاربك، أهل بلدتك، جماعة مسجدك، أمة الإسلام، أن يرفع الله ما حل بها، وأن يرفع ما حل بإخواننا في فلسطين، في السودان، في سوريا، في كل مكان يا أخي. إذن يحرص الإنسان على الإكثار من الدعاء، وخصوصا في هذه الأيام قد يصوم الإنسان، فالصائم له دعوة مستجابة، والساجد دعاؤه مستجاب، وبين الأذان والإقامة وعند الأذان والمسافر والحاج، وكل هذه دعوات مستجابات.
أيضا من الأمور التي نوصي بها يا أحبابي كثرة قراءة القرآن، ولو استطعت أن تختم في هذه العشر ففضل عظيم، لأن الله عز وجل يقول ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى لمن؟ للمتقين، هو هدى. وأيضا يقول وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة، أنت تداوي نفسك شفاء والله يهديك بهذا القرآن. وأيضا كل حرف ب10 حسنات، من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة ب10 أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف، فضل عظيم. القرآن هذا إن ختمته فلك به حوالي أو قرابة 3,407,000 حسنة. هل تستطيع أن تجمع 3 ملايين في هذه الأيام العشر؟ لن تستطيع، لكن هذا فضل الله يؤتيه من يشاء. أيضا من الأمور التي نوصي بها يا أحبابي بر الوالدين وصلة الرحم، الإحسان للوالدين بالدعاء بالطاعة إن كانوا أحياء وإن كانوا أموات، بكثرة الاستغفار لهم والدعاء لهم. وأيضا صلة الأرحام، أقاربك، إخوانك، أخواتك، عماتك، أعمامك، أخوالك، خالاتك، كل أقاربك حاول أن تصلهم إن استطعت بالوصول إليهم أو بالاتصال، فهذه من صلة الرحم. أيضا من الأمور التي يوصى بها ومن الأعمال الصالحة في هذه العشر كثرة التكبير والتهليل، فإنها من السنن الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم، قال فأكثر فيهن من التكبير والتهليل. وأيضا ورد في الحديث ما أهل مهل قط إلا بشر، ولا كبر مكبر قط إلا بشر. قال الصحابة يا رسول الله بالجنة؟ قال نعم، كل تكبيرة تكبرها تبشر بالجنة، كل تهليلة تهللها وتقول لا إله إلا الله تبشر بالجنة. هذا فضل عظيم. ولذلك انتبه لهذه الكلمة لا إله إلا الله، هي أعظم كلمة في دين الله، وما خلقت السماوات السبع والأراضين السبع إلا من أجل لا إله إلا الله. يا أخي الكريم، لا إله إلا الله هذه هي مغفرة ذنوبك بها، حتى لو كانت ذنوبك مثل جبال السروات هذه كلها. نبي الله موسى حينما سأل الله عز وجل قال لا يا رب علمني ذكرا أو دعاء أدعوك به أو أذكرك به، قال يا موسى قل لا إله إلا الله. قال يا رب كل عبادك يقولون هذا. قال يا موسى لو أن السماوات السبع وعامرهن غيري والأراضين السبع ووضعنا في كفة ووضعت لا إله إلا الله في كفة لرجحت بهن لا إله إلا الله. هل أنت تستشعر هذه الكلمة؟ أنا وأنت نستشعرها ونقولها في اليوم 100 مرة 200 مرة 300 مرة في هذه الأيام الفاضلة. عندك كربة عليك بلا إله إلا الله. هذا نبي الله يونس ابتلعه حوت فأصبح في أحشاء حوت، لا طعام لا شراب لا نور لا غذاء لا آدم يعرف عنه شيء ولا يعلم عنه أحد، فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. قال الله عز وجل فاستجبنا له، أي على الفور، ونجيناه من الغم. يونس فقط يا رب، وكذلك ننجي المؤمنين. أي مؤمن يدعو بهذا الدعاء ينجيه الله من كربته. عندك ولد ما صلح، عندك بنت ما جاء لها نصيب تتزوج، عندك دين، عندك مرض، كل هذه من الكرب ينجيك الله منها بلا إله إلا الله. الله عز وجل نجى يونس هذا من بطن الحوت، بل أمر هذا الحوت الأعجم ألا يؤذيه بأذى، لا يهشم له عظما ولا يمزق له جسدا ولا يؤذيه بأي أذى، بل أمر زيادة على ذلك أن يحمله من قعر البحر ليلقيه على ساحل البحر سليما معافى. فضل عظيم. أيضا يا أحبابي لا إله إلا الله هذه هي من خير الدعاء يوم عرفة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيين قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اجعل يوم عرفة كله لا إله إلا الله، حتى ولو تغلق جوالك يا أخي. أعرف شخص في قرية يغلق جواله بعد صلاة الفجر ويستأذن أمه ويخبرها أن سيفطر معها، ويبقى طوال النهار يصلي الفرائض ويقول لا إله إلا الله. فسألت كم تخرج؟ قال أخرج ب7,000 8,000 لا إله إلا الله. هذا سيكون الأول في قريته. إذن أنت اجعل نفسك الأول في هذه الجماعة أو في هذا المسجد أو في هذه البلدة، ليحرص الإنسان على الإكثار من هذا الدعاء وليدعو لنفسه، فإن لله عتقاء في يوم عرفة، ما من يوم أكثر عتقاء فيه من يوم عرفة. لذلك يحرص الإنسان على الإكثار من الدعاء ومن لا إله إلا الله. ولا إله إلا الله هذه قال عنها الرسول صلى الله عليه وسلم
من قال لا إله إلا الله ثم مات على ذلك أدخله الله الجنة. فقال الصحابي الجليل أبو ذر الغفاري: وإن زنى وإن سرق يا رسول الله؟ قال: وإن زنى وإن سرق. قال: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق. قال: وإن زنى وإن سرق؟ قال: وإن زنى وإن سرق رغما على أنف أبي ذر. فكان أبو ذر هذا يحدث بالحديث ويقول رغما على أنف أبي ذر. لا إله إلا الله فضلها عظيم يا أخي، فلذلك يحرص الإنسان على الإكثار منها في هذه العشر. وأيضا التكبير كل تكبيرة تبشر بالجنة، فضل عظيم والله. ثم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر هو من أفضل الأذكار، لأن هذا الكلام أحب الكلام إلى الله، فاجتمع حبين، ما من أيام العمل الصالح أحب إلى الله فيهن، وسبحان الله والحمد لله أحب الكلام إلى الله. اجمعها الثنتين المحبتين تكون محبة كبيرة، محبة قوية، محبة الله للذكر هذا خاصة، ثم للعمل الصالح في هذه العشر، هذا فضل عظيم. ثم أيضا قال عنها الرسول صلى الله عليه وسلم: لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. عندك ذنوب يغفرها الله بهذه الأذكار الأربعة. الرسول صلى الله عليه وسلم مر بشجرة يابسة ومعه عصا فضربها بعصاه فتساقط ورقها، فقال: إن سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر لتحاط من ذنوب العبد كما يتحاط ورق هذه الشجرة. ذنوبك تتحاط، ويوم القيامة تحميك من نار جهنم. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: خذوا جنتكم. قالوا: أمن عدو يا رسول الله؟ قال: خذوا جنتكم. قالوا: أمن عدو يا رسول الله؟ قال: خذوا جنتكم من النار. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، فإنهن يأتين مقدمات ومعقبات ومجنبات، تجيك تحميك يوم القيامة من أمامك ومن خلفك وعن جانبيك، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه. لذلك يحرص الإنسان، احرص على حسبي الله ونعم الوكيل، احرص على سبحان الله وبحمده، احرص على لا حول ولا قوة إلا بالله. لا يمر عليك يوم إلا وتقول كل ذكر على الأقل 100 مرة. وترى عندنا وقت كبير والله يا أحبابي، وقت كبير يمر بنا فراغ. أيضا من الأعمال الصالحة يا أحبابي الإمساك عن الأخذ من الشعر ومن الأظافر، فإنها من السنة حتى يذبح الإنسان أضحيته. من أراد أن يضحي فليمسك عن هذا. أيضا سنة الأضحية لك بكل شعرة حسنة، إن استطعت أن تضحي فهي سنة ثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم، ومن عجز فلا يكلف الله نفسا إلا وسعها. أيضا من الأمور التي يوصى بها يا أحبابي اجتناب المعاصي، غض البصر، الغيبة، غض البصر عن الحرام، ترك الغيبة والنميمة والسب والكذب والشتم والزور ولعن الناس، كل هذه من معاصي اللسان. يحرص الإنسان على أن يترك مثل هذه المعاصي ويقلع عنها. الإكثار من الصدقة، ولو ماء، علبة ماء تتصدق بها، تصدقت بريال، ب100، بعلبة ماء، بسواك، فإن لم تستطع فبكلمة طيبة. والكلمة الطيبة إيش؟ صدقة، عيادة المريض، صلة الرحم، زيارة المقابر، كل هذه الأعمال من الأعمال الصالحة. فلا تترك يا أخي المسلم أي عمل صالح تتذكره أو يتيسر لك في هذه العشر إلا وتعمله. أسأل الله الذي بلغني وإياكم هذه العشر أن يوفقنا للعمل الصالح فيها. اللهم وفقنا للعمل الصالح في هذه الأيام الطيبة المباركة. اللهم أحسن لنا العمل في هذه الأيام. اللهم وفقنا إلى كل خير. اللهم أصلح ظاهرنا وباطننا. اللهم أصلح سرنا وعلانيتنا. اللهم أصلح كبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنفانا وحاكمنا ومحكومنا. اللهم ربنا اغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا. اللهم يسر لنا كل خير وجنبنا كل شر. بيض الله وجوهكم على حسن استماعكم وإنصاتكم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.